السلام عليكم. جيسبر كو فوز الي بيان. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ديالكم. ربي يشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي على بركه الله. اذا اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله لو 4 باساج ديال لو ديرني جور دان كونداني. لو 3 باساج شفنا فيه بان البطل ديال القصه لو كونداني تقبل فكره انه صافي راه هو محكوم عليه بالاعدام. غنشوفوا دابا شنو غيطرا في هذا الكاتريام شابيتر. الوغ الكاتريام شابيتر باش بدا لا بروميير فراز قال لك لا فواتور نوار me transporta ici dans ce hideux bicêtre. لا فواتور نوار الا تذكرتوا معايا مزيان في لو دوزيام شابيتر الثاني اخر حاجه وقفنا فيها هو انه صافي يعني تحكم عليه بالاعدام وركب في الطوموبيل الكحله اللي كيديو فيها المحابسيه وغادي فيها. في الثالث شابيتر تما فين بقى كيفكر مع راسو وتقبل الفكره وقال انا كاع علاش غادي نبقى حي اصلا، انا كاع نبقى حي غادي يحكموا عليا غير بالمؤبد وبالاعمال الشاقه وغادي نبقى ناكل داك الخبز الكحل وداك الحسوه اللي ما هياش. دونك سكيفي من الاحسن انني نموت وكاع الناس فينالمون غادا تموت. دونك هادشي هذا هو التفكير اللي كان اللي كيفكر فيه هو غادي في الطريق في الطوموبيل الكحله. اذا هنا في الكاتريام شابيتر غادي نشوفوه هو غادي يوصل. قال لك لا فواتور نوار مو ترونسبورتا ايسي دون سو هيدو بيسيتر. كلمه هيدو تعني البشاعه والفظاعه، شي حاجه خايبه ما زويناش. وبيساتر بيان سور بيساتر شنو هو الحبس، هو داك الحبس اللي فيه هو داك الحبس اللي فيه هو سميتو بيساتر. كلمه بيساتر شفناها اول كلمه شفناها في اول ما بدا لو داني جور دان كونداني كتب كلمه بيساتر. بيساتر هي سميتو داك السجن اللي حاطينو فيه. الوغ فو دو لوان كتشوفوا من البعد كتشوف سيت ايديفيس سيت ايديفيس اللي هو كيعني كلمه الصرح، يعني واحد البناء اللي هو كبير وعظيم. à quelques majestés il se déroule à l'horizon. l'horizon يعني الافق، يعني انا كنشوف في الافق au fond d'une colline تل كنقدروا نقولوا تل et à distance garde quelque chose de son ancienne splendeur. والسبلاندور كتعني هاد كلمه سبلاندور كتعني العظمه. ان اير دو شاتو دو روا، حيت هاد السجن ديال بيسيتر في الاصل ديالو هو كان قصر الملك ومن بعد رجعوه حبس. دونك ان اير دو شاتو دو روا مي ا ميزور كو فوز ابروشي، يعني بواحد المقياس لانكم كتبداو تقربوا منه كو فوز ابروشي لو بالي القصر devient يصبح مازور. ومازور هي الخرابه، يعني من بعد ملي كتشوفوا من بعد كتشوف داك السطح كامل وكتشوف داك البناء كامل كتبان لك سبلاندور، كتبان لك ايديفيس، كتبان لك العظمه. ولكن اون فوا كتوصل ليه وكتقرب ليه كتلقاه خرابه، كتلقاه مازور. هنا الا لاحظتوا درت هنا واحد لو سيني اونتر ميزور اي مازور باش نقول لكم بان راه فيكتور هيغو راه الكتابه ديالو واحد الكتابه اللي موزونه، يعني راه كتابه نثريه. هذه راه كتابه باش قلت لكم في الفيديو اللي داز بان الكتابه ديالته راه صعيبه شي شويه في لي فيغور، ولكن حنا كنمشيو معاه بشويه بشويه وان شاء الله غادي نفهموا وغادي تكون لي ساهله ان شاء الله، ما تخافوا ما والو. غير بغيت نوريكم زعما كاين هنا لا توناليتي اللي كيستعمل. شوف ميزور مع مازور، قال لك مي ا ميزور كو فوز ابروشي لو بالي دوفيان مازور. شي ميزور مازور بحال في قراب في ديك الاذن الموسيقيه، حيت هو في الاصل ديالو راه شاعر. راه من بعد غادي نلقاو واحد الابيات شعريه غادي يكتبهم، يعني كيستعمل ديك الاذن الموسيقيه في الكتابه ديالو. فوالا لي بينيون dégradés les pignons dégradés blessent l'œil. les pignons dégradés blessent l'œil. je ne sais quoi de honteux et l'appauvri salit ses royales façades. يعني هاد الغويال فاساد يعني هاد الواجهه ديال القصر يعني ملي كنقولوا غويال بان شي حاجه ملكيه، يعني هاد الواجهات ديال هاد القصر هذا كيفاش ولاو اون سي كوا دو هونت. شي حاجه هونت، شي حاجه ما زويناش، مفزعه مقززه. اذا بوفري سالي ولا مسخ. اون ديري كو لي مور نقولوا بان بحال نقولوا راه لي مور يعني الحيوطه اون اون ليبر. وليبر راه مرض الجذام ولا البرص ياك. دونك داك التقشار وداك الوسخ اللي ولا في داك الحيوطه ديال داك القصر بحال تقول هذوك الحيوطه راه مصابين بشي مرض الجذام. هادشي اللي بغا يقصد هو. بلو دو فيتر بلو دو غلاس فونيتر. ما بقاش الجاج في الشراجم. مي ولكن اشنو ولا مي دو ماسيف بارو دو فير اونتر كروازي، يعني ولا غير واحد المجموعه ديال القضبان ديال الحديد اللي هي
متشابكة. entrecroisé بمعنى متشابكة. voilà. auquel se collent ça et là quelques raves figures d'un galérien ou d'un fou. يعني هذيك القضبان دو ماسيف باغو دو فير اونتر كروازي المتشابكه، يلاه مره كيبان لك فيها سوكول كيلصق عليها، كتب واحد كيحط وجهه عليها سوكول سا الا كيلكو هاف، يعني ملي كنقول هاف يعني شاحف، كل بعض الوجوه شاحبه دي فيغور هاف كتلقاو مره شي واحد فيهم ملصق وجهه على الشباك. دان غاليريان ودان فو يعني واحد من الحابس ولا شي واحد اللي احمق. سي لا في vu de près. انا عشان بغيت نقول لكم لا في vu de près، يعني هنا كتشوف الجماليه ديال الكتابه ديالو. صراحه هو هاد فيكتور هيغو الكتابه ديالته زوينه ماشي ما زويناش، يعني كتابته زوينه موزونه. يعني هاد لو دارني جور دان كونداني راه واحد الكتاب اللي كبير وعظيم، يعني من اول الكتابات ديالو. ولو فيت باش يديروا لنا في البروغرام في السيزيام هاد الكتاب هذا راه ماشي شي حاجه اللي سهله، يعني راه بالعكس راه كتاب زوين وعنده قيمته، مزيان نقراو بحال هاد الكتب هادو ونتعلموا الفرنسيه ونزيدوا لقدام في هاد اللغه هذه من خلال هاد النوعيه هذه ديال الكتب. دونك هذه اهم حاجه كاينه في هاد لو كاتريام باساج فقط، يعني الوصول ديالو لهاد لو شاطو او لا اون فيت كان شاطو ولا دابا سجن لهاد بيساتر وكيفاش غادي يوصفوا لينا وكيفاش هو شافو من برا. دونك كنتمنى لكم حظ موفق، كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، على حسن الاصغاء والتتبع. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك صابوني وتفعلوا الجرس، تبارطاجيو بيناتكم، تلايكيو. كنتمنى لكم حظ موفق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.